السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في الحصه دي ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 21 بالنسبه لي سيري نيميريك. هاد التمرين هذا اللي قال لك ايتيدي ليكزيستون دو لا ليميت سويفون، يعني غنشوفوا هاد لا ليميت سويفون واش عندها يعني واحد الليميت ولا لا. صافي، اذا بالنسبه للليميت اللي عندنا هي الليميت كون ان طون فير عفوا نلبسها ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني ديال الضرب من ك كيساوي واحد حتى الان ديال واحد زائد ناقص واحد أس ك ناقص واحد على ك. إذا غنشوفو هادي واش كتقبل واحد الليميت أولا لا. مزيان، إذا بالنسبة لي أنا لاحظ معايا هنا عندي الضرب، هاد الليميت في بلس لانفيني ممكن هنا تولي هي الضرب عندي هادي، إلا سميتها أنا بواحد أ صافي، ولا نسميها أنا بواحد السيري نيميريك جديدة ماشي سيري هادي حيت عبارة على برودوي. إذا بالنسبة لهادي هادي نفسها شنو هي؟ هادي راه هي هاد الضرب من ك كيساوي واحد حتى البلوس لانفيني، حيت هنا ان كتمشي بلوس لانفيني حتى البلوس لانفيني واحد زائد ناقص واحد على بويسونس ك موان زان سور ك. مزيان، هادي راه هي نفسها هادي. إذا أنا أول حاجة نكتبها له هي هادي باش تجي واضحة. هنا عندنا هاد الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديالاش ديال الضرب من ك كيساوي واحد حتى الان ديالاش واحد زائد ناقص واحد على بويسونس ك موان زان سور ك. هادي اش كتساوي لينا؟ هي الضرب من ك كيساوي واحد حتى بلوس لانفيني ديالاش واحد زائد ناقص واحد على بويسونس ك موان زان سور ك. مزيان، وانا هادي مثلا نسميها انا ببي صافي، هادي نسميها بي انا، ولا ممكن انا تحيد هاد كا تبدا من ان مثلا. عندي ان ملي كندخلو بلوس لانفيني كنخدم ان وصافي. انا كيعجبني نخدم ان، خدم كا، خدم اللي بغيت. مزيان، اذا بالنسبه لي انا هاد الليميت هي نفسها هادي، داك ان عوضناها بلوس لانفيني حيت ان هي اللي كتمشي لبلوس لانفيني. اذا داكشي اللي داخل من بعد نحسبو بقادوي راه تمشي لبلوس لانفيني. اذا خصني نشوف انا هادي واش الليميت ديالها اكزيست ولا لا. كان غادي نبين واش الليميت ديالها اكزيست ولا لا، هذا هو السؤال المطرح. اذا بالنسبه لي انا شنو هي الداله اللي كتحول لي البرودوي لاش؟ يعني الا سميت هاد الليميت هادي سميتها مثلا ب ا صافي، الا سميتها ب ا فشنو هي؟ باش ما نبقاش نعاود هادي كامله نكتبها، فشنو هي الداله اللي كتحول لي الضرب الى مجموع؟ لاحظ معايا الداله اللي كتحول هذه راه شفناها حتى في السون دو رايمان وشفناها في لي زانتيغرال سام. يعني ملي كنا شفنا السون دو رايمان كنا كنحتاجوا الداله اللي كتحول لي الضرب الى مجموع. ال ان ا في ب شنو هي ال ان ا زائد ال ان بي. ال ان ا في ب في سي هي ال ان ا زائد ال ان بي زائد ال ان سي. لاحظتي معايا بلي كتحول لك الضرب الى مجموع. اذا حنا هاد الداله الا دخلناها على هاد الشيء هذا، لاحظ معايا هاد الداله ديال الان الا دخلناها على هذا، يعني هنا الان الان ديالت الضرب من ك كيساوي واحد حتى بلوس لانفيني ديالت واحد زائد هنا ناقص واحد على بويسونس ان موان زان سور هنا نديرو ان على ان. لاحظ معايا الضرب اللي تيتحول لمجموع. ما ننساش راه الالين عاد تدخل، ولكن غير الالين ديال الضرب كيتحول لمجموع. يعني هذا راه هو عباره على لا سون من اش؟ من ان كيساوي واحد حتى بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال الالين ديال هادشي اللي مداخل ديال الالين واحد زائد هنا ناقص واحد على بويسونس ان موان زان سور ان. مزيان، اذا هذا شنو هو؟ هذا هو الالين ديال هذا البرودوي، يعني كيحولوا للصون. يعني الا كان هاد السيري نيميريك دو تيرم جينيرال الين 1 بلس موان زان بويسونس ان موان زان سور ان كونفيرج فيغ واحد ليميت، فهادي هاد بي يعني هاد الضرب هذا من ان كيساوي واحد حتى بلس لانفيني واحد زائد ناقص واحد على بويسونس ان موان زان سور ان غتكون كونفيرج فيغ الاكسبونونسيال ديال داك العدد، حيت العلاقه ما بين هادي وهادي ان الالين هادي كتساوي هادي. يعني الا بغينا دابا من هنا هادي غتكون هي الاكسبونونسيال ديال
هذه كامله صافي. الاكسبونونسيال هذه كامله راه هي هاد الضرب، وهذه راه ما عباره الا الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال الضرب من كا كيساوي 1 حتى ل ان ديال 1 زائد ناقص 1 على بويسونس كا موان 1 سور كا. مزيان. اذا اجيو نبينوا بلي هذه كونفيرج فيغ واحد العدد، وهذه بما ان هذه تكون كونفيرج فيغ عدد فهذه راه تكون كونفيرج فيغ الاكسبونونسيال ديال داك العدد. وعندنا هذه راه هي نفسها هذه، يعني هذه راه عندها واحد الليميت اكزيست. مزيان. اذا اجي نشوفوا هذه واش كونفيرج ولا ديفيرج. لاحظ معايا بلي عندنا هاد الالين، هادشي اللي نداخل الالين ديالت 1 زائد ناقص 1 على بويسونس ان موان 1 سور ان، وفوازيناج بلوس لانفيني ايكيفالون شنو؟ الالين د 1 زائد شي حاجه كتمشي لزيرو، حيت لاحظتي هذه الليميت ديالها بلوس لانفيني هي زيرو، يعني بغض النظر على داك ناقص 1 على بويسونس ان، حيت الا درتي دوزين غتبقى زيرو، الا درتي دوزين بلوس 1 غادي تبقى زيرو. اذا هذه الايكيفالون ديالها في بلوس لانفيني شنو هي؟ هي هذه كامله، هي هاد ناقص 1 اس ان ناقص 1. شنو هي اس ان ناقص 1؟ هي اس ان في ناقص 1 اللي هي ناقص 1 على بويسونس ان مقسومه على ان. مزيان. اذا الايكيفالون ان الواحد زائد ناقص 1 على بويسونس ان موان 1 سور ان راه وفازيناج بلوس لانفيني هي ناقص 1 على بويسونس ان سور ان. مزيان. نشوفوا هذه حنايا واش كونفيرج. الا كانت هذه كونفيرج فهذه كونفيرج. مزيان. ولا كانت هذه كونفيرج يعني راه كونفيرج فيغ واحد العدد، يعني ديك السيري نيميريك ديالها غتكون كونفيرج فيغ واحد العدد. حنا عندنا هذه كتكتب على الشكل ديال داك السيري اللي كنطبق عليها ديك الكريتير سبيسيال دي سيري التيرني، ولا كتسمى الكريتير دو لايبنز، اللي كتكتب على شكل يو لي ان كتساوي ناقص 1 على بويسونس ان فاش في في لي ان. هذه كنقدر نطبق عليها الكريتير سبيسيال دي سيري التيرني، بغض النظر على هاد ناقص 1، حيت ناقص 1 عدد، وعدد الا ضربتيه في واحد السيري كونفيرج فراه كتبقى كونفيرج. اذا انايا في لي ان ديالي شنو غناخذها؟ في لي ان غناخذها هي هاد 1 على ان صافي. هذه هي السويت ديالي في لي ان. اذا بالنسبه لي انا في لي ان نخدموا الكريتير سبيسيال دي سيري التيرني، غادي نوضعوا في لي ان هي هاد 1 على ان. شنو كتقول لك الكريتير سبيسيال دو سيري التيرني؟ خصك تلقى بلي هاد سويت في لي ان ديكرواسون والليميت ديالها في بلوس لانفيني كتساوي زيرو. لاحظ معايا بلي السويت هنايا عندي غادي نوضع يو لي ان كتساوي لك هي ناقص 1 على بويسونس ان فوا في لي ان، هي ناقص 1 على بويسونس ان 1 على ان، يعني في لي ان هي 1 على ان. مزيان. حنا راه عارفين بلي ان اكبر من او يساوي 1، يعني ان زائد 1 راه اكبر من ان، يعني المقلوب اللي هو 1 على ان راه غيكون غيبقى هنا، يعني كتدخل اصغر هنايا، يعني 1 على ان، ولا نخليوها هكا دير المقلوب، يعني 1 على ان زائد 1 على ان زائد 1 ما لا تكون صغر من 1 على ان، حيت غيتبدل الترتيب. وشنو هي 1 على ان زائد 1؟ هي في لي ان بلس 1. وشنو هي 1 على ان؟ هي في لي ان. يعني من هنا كنلقاو بلي في لي ان بلس 1 اصغر من او يساوي في لي ان، يعني في لي ان راه هذيك كرواسون. ها هي بالنسبه لفي لي ان واش ديك كرواسون ولا لا، راه هذيك كرواسون. اذا في لي ان هي ديك كرواسون. شوفوا دابا الليميت في بلس لانفيني في لي ان، الليميت في بلس لانفيني ديال في لي ان هي الليميت في بلس لانفيني 1 على ان اللي كتساوي زيرو. مزيان. بما انها كتساوي زيرو اذا هي كتساوي الليميت ديالها في بلس لانفيني زيرو هي ديك كرواسون. اذا انطلاقا من الكريتير سبيسيال دي سيري التيرني فراه لا سوم ناقص 1 على بويسونس ان في هاد 1 على ان مالو اي كونفيرج. وإلا ضربتيه في ناقص 1 برا اللي هي هادي غادي يبقى كونفيرج، حيت ملي كتضرب في ناقص 1 ما كاين حتى شي اشكال. ملي كتضرب في عدد كانت كونفيرج وضربتيها في عدد كتبقى كونفيرج. اذا هادي احنا برهنا بلي هي كونفيرج. Et la série numérique de terme général moins à la puissance n moins 1 sur n راها converge. هنا من n كيساوي 1 حتى بلس لانفيني. مزيان. اذا بما ان هذه كونفيرج لا série numérique de terme général moins 1 à la puissance n moins 1 sur n راها كونفيرج، اذا حتى هذه راه كونفيرج. اذا هنايا هاد لا série numérique اللي هي لا سوم ديال ناقص 1 على بويسونس n moins 1 sur n، هنا n كيبدا من 1 حتى بلس لانفيني مالها اي كونفيرج. مزيان. بما ان هادي كونفيرج اذا حتى لا سيري دو تيرم جينيرال ln 1 بلس موان 0 بويسونس n موان 1 سور n راه هي كونفيرج. نو الوغ لا سوم من n كيساوي 1 حتى بلس لانفيني ديال ln 1 زائد ناقص 1 على بويسونس n موان 1 سور n مال هادي اي كونفيرجون. اذا دابا شنو بينا؟ بينا بلي هادي كونفيرج
كونفيرج. كونفيرج يعني متقاربه، يعني كونفيرج فيغ واحد العدد. مزيان. اذا هنا شنو بينت باللي دابا المساحه كتلعب دور. بينت باللي هاد لا سيري نيميريك ln واحد زائد ناقص واحد على بويسونس n موان 1 سور n اي كونفيرج فيغ واحد العدد نسميه n. صافي. اذا هذه راه لقيتها بلي كونفيرج وكونفيرج فيغ شي عدد. صافي. بحيث ان ال ابارتونون ار ماشي بلوس ولا موان لانفيني. اذا بما ان هذه كونفيرج فيغ واحد العدد ال، اذا شنو يمكن لي نقول على هادشي اللي هنا داخل؟ راه كونفيرج فيغ الاكسبونونسيال د ال، حيت العلاقه ما بين هذه وهذه ان ال ان ديال هذه كتساوي هذه، يعني هذه هي الاكسبونونسيال د هذه، يعني هذه كتساوي الاكسبونونسيال د هذه، وهذه كونفيرج الان. اذا هذه راه كونفيرج الاكسبونونسيال ان. مزيان. اذا بما ان هذه كونفيرج الان، الوغ هاد الضرب من ان كيساوي واحد حتى بلوس لانفيني ديال ديال واحد زائد ناقص واحد على بويسونس ان موان 1 سور ان كونفيرج فيغ شنو؟ الاكسبونونسيال ديال ان. مزيان. دونك الليميت ديال هاد الليميت هادي مالها؟ راها اكزيست هنا. دونك الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال الضرب من ك كيساوي واحد حتى الان ديال واحد زائد ناقص واحد على بويسونس ك موان 1 سور ك اي اكزيست، راه هي موجوده. صافي. اذا هكا كنكونوا سالينا التمرين رقم 21 اللي قال لك ايتيدي ليكزيستون دو لا ليميت سويفون. واش هاد الليميت موجوده ولا لا؟ حنايا شوف في الشابيتر ديال السيري نيميريك، اذا ضروري هذه غادي نخدم عليها ونحولها لسيري نيميريك. شنو هي الفونكسيون اللي كتحول ليا الضرب الى مجموع؟ فراه هي الان. صافي. هي الان عقل عليها وراه خدمنا بها حتى في السوم دو رايمان. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد التمرين رقم 21. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه لسيري نيميريك.